رونالدو مهووس بميسي؟ هلا هيدي اللي طلع معكم بالاخر لما اجوا عملوا معه مقابله قالوا له انه بتفضل تروح على الدوري الامريكي تلعب مع ميسي، قال لهم لا الدوري السعودي افضل من الدوري الامريكي، صار مهووس بميسي. كل هيدي الطوشه عاملينها انتوا على ال social media لانه رونالدو قال الدوري السعودي افضل من الدوري الامريكي. سؤال، قالوا له بتفضل تروح ولا لا؟ قال له والله الدوري السعودي افضل. كذب شيء؟ كذب شيء؟ عمل شيء جريمه؟ فهمونا يا اخي، الزلمه معه حق 100%. لشو هو دوري امريكي؟ رجل المباراة هنيك بيعطوه بطيخه. يعني حتى شيلوا عاطفه، شيلوا انه والله رونالدو بالدوري السعودي. انت بكل عقلك مفكر والله الدوري الامريكي افضل من الدوري السعودي؟ لك حتى رياضيا المرتبه الرابعه بال football بكره قدم، رياضيا يعني هناك السكان بامريكا ما بيعترفوا بكره قدم، حتى ما في هبوط للفرق. يعني تخيل دوري كرة قدم ما في هبوط للفرق.